السلام عليكم نور الدين، جينا لك المفتاح ancien باش ancien joueur تاع JSK، يحبوك les supporters، بغاو يسمعوا منك un message تعطيه les supporters و les joueurs باش تخرج JSK من الازمه، puisque على بالي انت sûrement كي كنت ancien joueur صراو ازمات وخرجتوا وجبتوا les 3 coupes d'Afrique، الله يبارك. تفضل نور الدين واسمح لنا ديرونجيناك بالجمعه، اسمح لنا. على كل حال كما يقولوا كل شيء هون pour la JSK. انا je veux lancer un message pour les supporters. C'est كما يقولوا des moments très difficiles pour l'équipe اللي تمر بها، mais كما يقولوا rien n'est كما يقولوا n'est impossible. L'équipe تنجم تعاود تولي الفريق معروف، شبيبة القبائل فريق كبير ومر بازمات كبيرة اكثر من هذه وعاود ولا المكانة تاعو. انا نظن باللي c'est le moment pour les supporters باش يقعدوا كما يقولوا اليد في اليد، qu'ils supportent leur équipe derrière. واش يصرى كما يقولوا مازال الحال، مازال faut pas واحد يتقلق، مازال même pas ما لحقناش la phase retour. Il faut rester derrière l'équipe, la supporter, la soutenir. Et pour les joueurs, كما يقولوا les joueurs راهم كما يقولوا راه ليهم un gros rôle كما يقولوا الوضعية اللي راهي فيها l'équipe. كما يقولوا لازم يعاودوا يرفدوا من الشان تاع l'équipe تاع الفريق، لازم يعاودوا يمدوا لها le vrai visage تاع la JSK. C'est pas كما يقولوا c'est pas une tâche très difficile ولا impossible. لازم يتعاونوا اليد في اليد، يعاودوا يخرجوا الفريق من الازمة اللي راهي فيها، وان شاء الله كما يقولوا حنا on est derrière eux. على بالنا باللي c'est une tâche صعيبة شوية لكن elle n'est pas impossible. انا نظن باللي اليد في اليد ويعاودوا يخرجوا من هذه الازمه، ان شاء الله نخرجوا بها وتعاود يولي الفريق للمكانه اللي كان فيها. الشبيبة فريق كبير وان شاء الله نعاودوا نفرحوا les supporters وتولي كما يقولوا الامور كما كانت، ويولي الوقت الافراح، يولي وقت les défilés، وان شاء الله كما يقولوا le reste va venir قدام ان شاء الله. نور الدين بارك الله فيك. دقيقة قبل ما نكوبو، اليوم JSK تلعب مع اتحاد الاربعاء، واش ال pronostic تاعك؟ انا واش نقول لك، اليوم راهم كما يقولوا امل الاربعاء راه في وضعية لا يحسد عليها، والشبيبه كيف كيف. احنا ان شاء الله كما يقولوا نتمناو اليوم الشبيبة دير اللاعبين يديروا اللي عليهم ويكونوا كما يقولوا solidaires ويكونوا conscients بالمهمه هذه. يعني هذا الماتش عنده une grande importance باش يخرجوا من الازمة اللي راهي فيها الشبيبة. بارك الله فيك نور الدين واسمح لنا على dérangement، بارك الله فيك. فيك بركة، نشكركم. ان شاء الله ان شاء الله الشبيبة تعاود تولي للمراتب الاولى اللي كانت فيها ان شاء الله.